السلام عليكم أعزائي الطلبة. بهذا الوقت راح نتكلم عن يونت 3 وراح نغطي بشكل أساس الدروس من 6 through 10، يعني من 6 إلى 10. هسه مثل ما تشوف انت قدامك راح نبدي بلسن 6. lesson 6 هو عنوانه Do you care about wildlife? Do you care about the wildlife? مثل ما تشوف عندك هنا أول ما يبدي طبعا هاي عندك مجموعة أسئلة، أوكي، مجموعة أسئلة وكلها إذا تنتبه لها مكتوبة بالسكند كونديشنال، مكتوبة بالسكند كونديشنال. إذن الهدف الأساسي من هذا الدرس هو إعادة ما تم تعلمه حول موضوع السكند كونديشنال اللي هي الجمل الشرطية من النوع الثاني، واللي تم طبعا مناقشتها بالدروس السابقة. اوكي، هسه هذا عندك هنا مثلا راح تجي هذا الشرح الخاص بيونت 3 lessons from 6 to 10، واللي اتمنى من عندك عزيز الطالب انه تنتبه وتستمع بشكل جيد للي راح اقوله، لأنه إحنا قلنا مسبقا أنه المادة اللي راح نطرحها فقط هي المادة المهمة لغرض الامتحان، وذلك بسبب ضيق الوقت اللي عندنا. طبعا هنا عندك Unit 3 Lesson 6 Do you care about wildlife؟ مثل ما تشوف هنا هدف الدرس هو مراجعة الجمل الشرطية من النوع الثاني، وكذلك اكتساب مفردات جديدة. هذا عندك مجموعة المفردات اللي موجودة عندنا بهذا الدرس. عندنا هذا التمرين اللي هو exercise B page 43 AB write these sentences with punctuation with correct، طبعا هنا correct punctuation بالتنقيط الصحيح. جمل موجودة عندك بالسكند كونديشنال وترتبها بالترتيب الصحيح. راح نيجي هنا what would you do if you saw a snake؟ what هنا عندك هذه لازم تنكتب شنو بحرف كبير، وإذا نشوف هسه هذا عندك علامة استفهام. واضح؟ اوكي، راح اعيده من جديد اسوي عنده. مثل ما نشوف ان هذا سؤال اللي نحتاج نسويه انه خلينا نسوي بالتضليل. مثل ما نشوف احنا عندنا سؤال، اذا نحتاج شنو هنا عندنا لازم تكون علامة استفهام، و هذا هنا W should be written in a capital، وهنا لازم يكون عندنا علامة استفهام. اوكي، ومثل ما تشوف انه الاف وين بالنص وجاي وراه يوسو اللي هو الماضي مالت كلمة سي، الماضي مالتها هذا اي طبعا هو so. What would you do if you saw a snake؟ هنا لازم شو تكون علامة سؤال، وهذا هنا W حرف كبير. اوكي واضح؟ اوكي. If I was going to a wild place I would tell my father first. ايضا عندك هنا لازم هذا يصير حرف كبير I if، وهذا عندك المفروض هنا شنو يكون نقطة. okay. If you were bitten by an animal what would you do؟ ايضا هنا I حرف كبير، هذا الشطبة لازم كتاب مكان حرف كبير. وهنا الجزء الثاني what would you do؟ باع سؤال، إذا راح شو تسوي له؟ حط له علامة استفهام. okay. 4 would you touch a shellfish if you saw one underwater؟ if you saw one underwater. and the second conditional question هذا عندك هنا. okay، هذا W should be written and okay بس هذا W ينكتب ب capital. هذا كل ما موجود عندك بيونت
3 lesson 6. هسه راح نروح إلى lesson 7. أوكي lesson 7 مثل ما دا نشوف هذا هنا. خلينا نرجع للكتاب. هذا عندنا lesson 7 اسمه some of Iraq's animals. some of Iraq animals. أوكي بعض من الحيوانات في العراق أو بعض الحيوانات العراقية. عندك ذني مجموعة من الحيوانات A B C D E F أوكي هذا إذا كل ما موجود عندك بلسن 7. سخروح شنو المطلوب من عندنا lesson 7. هدف اكتساب مفردات جديدة. تعلم المبني المجهول بزمن المضارع. طبعا هذا إذا ما تشوف هنا مكتوب الوحدة السابعة الدرس الثامن. يعني هذا الدرس راح ناخذه بالوحدة السابعة الدرس الثامن بشكل مفصل أكثر. يعني هسه حاليا احنا ما راح ناخذه. راح نوصل لما نوصل للوحدة السابعة unit 7 lesson 8 we're going to talk about it a lot. اوكي الكلمات اللي راح نحتاجها بهذا الوحدة هي kind, sand viper, غزال نفسها غزال, fang, species, poison, hedgehog, قنفذ. اوكي من جديد عندنا kind, sand viper, غزال, fang, species, poison, hedgehog. اوكي اذا ايش راح ناخذ؟ راح ناخذ زمن المبني والمجهول ويا الفعل المساعد كان. اوكي اللي من جدا جدا بسيط انه فاعل زائد كان زائد بي زائد التصريف الثالث للفعل. واضح؟ طبعا احنا مثل ما قلنا انه بالوزاري ما راح يجيك ابد شيء من خارج الكتاب. دائما كل شيء من داخل الكتاب ومن التمارين اللي موجودة عندك في الكتاب. بس هذا مثلا تمرين عندك scientist مثلا scientist. بس هذه scientist كان هنا find. هاي جملة اعتيادية. sand vapors in the desert. sand viper can be found in the desert. okay يمكن أن توجد في العراق في الصحراء. العفو. طبعا ذني الجملتين انه اوكي هسه عندك هذا scientist can find sand viper in the desert. لا أول شيء لازم نجيبه إنه نجيب المبني للمجهول ونحطه في بداية الجملة. طبعا هاي مو اثنين المفروض. أوكي شوف هسه هاي sand viper اللي هي المبني مفعول به. لقيناها وين؟ ورا الفعل find. وين حطيناها؟ بالبداية. صارت وين باوع؟ بالبداية. أوكي sand viper حطينا كان ضفنا له شنو؟ بي. التصريف الثالث مال find هو found in the desert. واضح؟ اوكي هسه لو نجي نباوع هنا اول شيء لازم ندور عليه لما نريد نسوي جملة مبنية للمجهول ندور على المفعول به. طبعا هاي الطريقة يعني هم يجيبوها بس جدا جدا قليلة. يعني اللي راح نشوفه معظمهم يعني الفقرات المبني المجهولية كان اللي نشوفها بالامتحان وزاري دائما هي مثل التمرين اللي موجود هنا اللي هو exercise B page 44. بس يعني واحد خلنا نحاول. you can give them some food. وين الفعل؟ هذا عندك الgive. المفعول به هو شنو هو them. اوكي هو them. you can give them some food. راح نجي them ضمير مال مفعول به. لما نريد نسوي إذا تتذكر بالدروس السابقة قلنا إنه ضمير أصله هو they. إذا راح نرجع إلى they. أوكي
okay, so they can حطينا B. التصريف الثالث مال give هو given some food. They can be given some food. okay, إذن عندك فاعل كان زائد B زائد التصريف الثالث للفعل العفو. اوكي، هذا بشكل مختصر، وقلنا هذا انه شرحته انا بشكل مختصر لانه التمارين الخاصة بالامتحان الوزاري يعني نادرا ما نادرا هي تجي، بس نادرا ما تجي بهالطريقة هذه. يعني الطريقة اللي راح نشوفها هي دائما بهذا الشكل. اوكي، هسه عندنا نجي لهذا التمرين اللي هو exercise B. اوكي، page 44 activity book. عندك complete these sentences in the passive. عندها هاي الكلمة لازم تحفظها، مبني للمجهول. hedgehogs كانوا عندك eat by fox. نيجي نحلها جدا، حالها بسيط. أحد مجرد عندك هاي كان موجودة، راح نضيف B. اوكي، التصريف الثالث مال eat هو eaten. هذا okay, so hedgehogs can be eaten by foxes. نفس الشيء gazelles B. okay, عندك hunt، التصريف الثالث مالته هو hunted، مجرد تضيف له AD. اوكي، اذن الفعل مال hunt هو hunted. اوكي، وخاف هذا صارت مال عندك التمرين تقدر تلقاه page 44 exercise B. طبعا هذا المثال عندك هنا مثال وزاري. مثال شنو هو؟ وزاري. اوكي، snakes can be found in the desert. snakes can be found in the desert. اوكي، can بعدنا can be. find، التصريف الثالث مال find هو found. find. اوكي، التصريف الثالث مالته هي هو العفو. again sorry for bad handwriting، لانه قلت لك كان بدي اكتب بالماوس فشوية الخط مالي مو كلش واضح. اوكي، التصريف الثالث مال find هو found. اوكي، اذن snakes can be found اللي هي هذه in the desert. اوكي، عندنا تمرين ثاني ايضا مهم بهذه الوحدة، اللي هو ممكن انه تجيك منه جمل حول الباسيف. لو تجي هذا snakes اللي هي هذه can be found in the desert، هي هذه بجايبيها من هذه التمرين اللي هو match the beginning and the ending of the passive sentences. أريدك هذا أيضا تقرأ لي إياه. عندك هسه طبعا مثل ما تشوف هذا عندك exercise A page 44. أيضا activity book match the beginnings and the endings of the passive sentences. جمل المبني، يعني زاوج بين بدايات ونهايات جمل المبني للمجهول. هسه طبعا انت عندك موجود هنا مثل ما تشوف اذا تفتح الكتاب عندك او مثل تقدر تستخدم هاي الملزمة. اوكي، واذا ما موجود ممكن احتمال اكون نسخة ثانية احملها. تقدر تلقى هذا التمرين page 44. ودائما اوصيك انه تنتبه للي اقوله رجاء. اوكي، مثل ما تشوف هنا راح عندك هنا ارقام، راح تسوي هذني على شكل حروف.
على شكل حروف على مود شنو نزاوج بيناتهن. وكذا صار نسوي A، هذا B، هذا C، هذا D، هذه E، هذا F. راح اقرا الكيان وقلت لك من المحتمل هسه هاي الجملة مال وزاري شوف جايبيها من هذا التمرين. عندك كلمة bats اللي هي الوطاويط راح تكون ويا A. اوكي العفوية E. can be seen at night. اوكي اذا 1 راح تكون ويا E. طبعا التصريف الثالث مال C وشن هو؟ اوكي seen هذا. اوكي هسه نجي new species 2 راح تكون ويا has been discovered. طبعا هذا ما لك علاقة به لأنه بس راح هذا مو على موضوع الكان، غير موضوع مبني المجهول اتركه. 3 عندك snakes اللي هي نفسها can be found. snakes can be found in the desert. إذا راح تكون ويا دي. قلنا find هو found، هاي هنا حكيناها فوق. عندك 4 you can be killed ويا C. you can be killed هذا kill. التصريف الثالث مال kill هو killed. هذا اللي دكتب لك اياه اني هو البيس يعني الفعل المصدر، وهذا التصريف الثالث اللي هو regular. 5 راح تكون where can they be found. ايضا find found. where can they be found. اذا ويا A. و 6 a lot of animals can be frightened by humans. اوكي اذا راح تكون ويا B اللي هو هذه. frighten معناه يخيف. اوكي frightened إخافتها. اوكي اذا هذا ايضا تمرين مهم عندنا حول موضوع المبني المجهول. المطلوب منك فقط انه تقرا وتتعرف للجمل لانه ممكن يجيبوهن على شكل جمل حول الباسف ويا كان. هذه الجملة اللي جايبيها بالوزاري. واضح؟ اوكي هسه نجي نجي ايضا هسه راح نروح ليونت 3. اوكي هسه راح ننتقل المن خلص عندنا lesson 7. اوكي راح نروح ليونت 3 lesson 8 اللي هي القطعة الاستيعابية، يعني القطعة اللي يجي منها أسئلة بالامتحان سواء كان وزاري أو امتحان شهري إذا كان هناك امتحان شهري. القطعة الاستيعابية طبعا هنطلع الكتاب lesson 7 هذا. هسه عندنا lesson 8 اسمها life on the marshes. marsh يعني هور، marshes أهوار، الأهوار في العراق. so life on the marshes الأهوار في العراق. عندك هذه قطعة حول الأهوار في العراق، تقدر أنت طبعا تقدر تقراها موجودة عندك. اوكي page number 34 بالstudents book. اوكي هسه هذه عندنا lesson 8. خلينا نروح للشرح مال الدرس. هدف الدرس هو عندنا اكتساب مهارات جديدة وتطوير مهارات القراءة وتنتبه. هذه قلنا قطعة استيعابية. عندنا مجموعة كلمات نحتاجها بهذا الدرس اللي هي fact file rice read heron okay buffalo barley flamingo ecosystem crops
wheat wheat pelican pelican طبعا pelican هو تقريبا مثل الأغلقة يعني قريب من عدة يعني extinct extinct اوكي. اذن هاي الكلمات المهمة. الأسئلة اللي عليها هن ذني. When can marsh Arabs be found؟ أين يمكن أن يتواجد العرب في الأهوار أو عرب الأهوار؟ أين يمكن أن يتواجد عرب الأهوار؟ They can be found in the south جنوب east شرق of Iraq. Okay, سؤال واضح. Where can marsh Arabs be found؟ أين يمكن أن يتواجد أو أين يتواجد أهوار عرب الأهوار؟ They can be found in the south قلنا معناها جنوب east شرق of Iraq. Okay, what do they raise؟ raise هنا معناها يربي. raise يربي. what do they raise؟ they raise buffalo, sheep أغنام and cattle وماشية. they raise buffalo عندك هنا موجودة buffalo okay جاموس sheep أغنام and cattle okay والمواشي and أبقار بين قوسين. 3. What crops أي محاصيل are grown by the marsh Arabs؟ what crops are grown؟ هنا grown are grown معناها تزرع وليس ينمو. تزرع by the marsh Arabs بعرب الأهوار. أي محاصيل تزرع من قبل عرب الأهوار؟ they grow rice, wheat and barley. معنى الكلمات موجودة هنا. they grow يزرعون rice, wheat and barley. where do marsh Arabs live؟ where do marsh Arab lives؟ they live in arched houses. they live in arched houses. arched يعني قوس okay houses. why do their houses have two entrances؟ why do their houses have two entrances؟ because لماذا entrance معناه مدخل. why do لماذا their houses بيوتهم have فيها two entrances مدخلين. entrance معناه مدخل. entrances because the family use the first one تستخدم الأول and they leave the second one for the animals ويتركون الباب الثاني للحيوانات. طبعا هذا السؤال الخامس مو كل السؤال وارد بس مع ذلك لازم نذكره. 6. what do marsh Arabs use as transport؟ what do marsh Arabs عرب الأهوار use as transport؟ للتنقل. transport يتنقل as transport للتنقل. they use مشحوف and turada. they use يستخدمون مشحوف and turada يعني المشحوف البلم هذا and turada. how many species of birds can be found in the marshland؟ how many species كم صنف of birds can be found in the marshland أراضي الأهوار؟ 40 species can be found. 40 species 40 مو 14 can be found 40 صنف. why do 40 to 60% of marsh Arabs at risk؟ why do 40 to why are طبعا هنا بس هذه تجيب هنا why 40 to 60 why are 40 to 60% of marsh Arabs are at risk؟ لماذا 40 إلى 60% من عرب الأهوار في خطر
نشيلها منها نحطها هنا خاف تنساها. Because most of the wetland has dried. Because معظم of wetland الأراضي الرطبة has dried. Okay, جفت. What do the draining of marshes in 1990 cause? ماذا سبب draining معناه تجفيف of marshes الأهوار in 1990 في 1990 cause سبب. It caused سبب a change تغيير in the ecosystem في النظام البيئي. إذن سبب تغيير في النظام البيئي. طبعا اللي موجود المهمات جدا واللي دائما هن 1 2 3 4 يعني دني جدا مهمات 1 2 3 4 جدا مهمات 6 أيضا بس مو معناها تهمل بقية الأسئلة. هذين الأسئلة المهمة اللي 1 2 3 4 and 6. هذا أيضا يجيك على شكل فراغات وأيضا مهم وأيضا شنو عندنا مهم. واضح؟ أوكي شنو هن هذين الأسئلة؟ Fill in the blanks with one word. املأ الفراغات بكلمة واحدة فقط. Rice, wheat and barley and known known as تعرف ب. هذا يجيك كشكل فراغ أنت تكتبه لي crops محاصيل. Rice, wheat and barley are known تعرف as crops. هذا okay. مشهوف is used as a transport in the marshes. تجيك هذا على شكل فراغ is used as a transport in the marshes. تكتب مشهوف اللي مشهوف. Marsh Arabs lives in Marsh Arabs live in arched houses built from arched houses. بيوت arched قلنا معنى مقوس houses يعني بيوت مقوسة. built مبنية from reeds معنى القصب. أيضا تجي كلمة reeds على شكل فراغ. Okay. Number 4, flamingo, pelicans and herons are migratory birds. طيور مهاجرة. migratory يعني مهاجر. migratory birds طيور مهاجرة. Okay. إذن flamingo, pelicans and herons are migratory birds طيور مهاجرة. Okay. The draining of the marshes in 1990s caused change in the ecosystem. سبب تغيير في النظام البيئي. قسم من هذين طبعا تلقاهن موجودة. إذن معناها هذه مهمة. شوف جايبيها على شكل فراغ. عندك مال المشحوف أيضا جايبيها على شكل فراغ. إذن هذا كل ما موجود عندك بهذه القطعة الاستيعابية. طبعا ذني الأمثلة الوزارية. Where can marsh Arabs be found؟ سؤال. Marsh Arabs live in arched houses made of reeds. طبعا لو تجي تبوع كلهن موجودات. أما هنا بذني الفراغات يعني الأسئلة الوزارية موجودات أما بالفراغات أو بالأسئلة والأجوبة. إذن هذا موجود كل ما موجود عندك. إنشاء الوحدة الثالثة. Choose a kind of wildlife and write a fact file about it. طبعا هو موجود لكن هذا الإنشاء جدا غير مهم. أوكي. الإنشاء هذا جدا غير مهم. ولا سنة من السنوات إجا هذا بالامتحان الوزاري. إذن الإنشاء الوحدة الثالثة
ممكن انه تطلع عليه وتشوفه، اطلع عليه فقط. شو يريد من عندك؟ choose a kind of wildlife and write a fact file. choose a kind of wildlife and write a fact file. اكتب ملف حقائق عنه. اوكي، عندك هذا، عندك هنا الانشاء تقدر تطلع عليه، وكل الكلمات المستخدمة به مأخوذة من القطعة الاستيعابية، يعني تقدر تطلع عليه. اوكي، هسه نجي من يونت 3 lesson 9 اللي عنوانه round up. هدف الدرس هو مراجعة ما تم تعلمه في مجمل الوحدة. عندك exercise A page 45. Complete the phrases and sentences with these words. أكمل العبارات والجمل with these words بهذه الكلمات. الكلمات هي afraid, million, habitats, hotter, mind, wild, neither. ساعدك I don't mind, I am not afraid. اوكي، طبعا هنا اكو فراغات بالكتاب. Animal, habitats, wild animals, neither do I. 6 million people. طبعا هذا ممكن يجيك بالأسئلة الخاصة بالفراغات أو معاني الكلمات، ممكن، لذلك مهم هذا التمرين، يجب عدم إهماله. تلقى page 45 exercise A. اوكي، التمرين اللي وراء اللي هو exercise B اللي هو page 64. write the words that match the definitions، واللي هو جدا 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 مهم، لازم تحفظه. لازم شنو؟ تحفظه. ومثل ما تشوف هنا شي يقول لك write، اكتب، يعني انت هذه الكلمة راح تحفظها وتحفظ املائها. طبعا هما ممكن انه يسهلوا لك اياها ويجيبوا لك هنا الكلمات وتسوي ماتشنج فقط، بس احنا شو نريد من عندنا؟ احنا المطلوب من عندنا رايت، اذن لازم نحفظه مثل ما هو موجود. يعني نحفظ، قصدي هذن الكلمات اللي راح اظللهن بالاصفر لازم ينحفظن. لازم شنو؟ ينحفظن. اوكي، هسه نجي a bird that hunts animals. A bird that hunts يصطاد and kills animals and kills other birds. شي صحولة؟ bird of prey. طائر جارح. طائر جارح. bird of prey. bird of prey. 2. The opposite of safe. The opposite of safe. معاكسة أو عكس كلمة safe. شنو هي؟ dangerous. dangerous. sit and travel. الجلوس والسفر on a horse على ظهر حصان or a camel أو جمل. شو صحوله؟ ride. ride. يمتطي. يمتطي. the fastest bird in the world. the fastest bird in the world. شنو هو؟ falcon. falcon. the fastest، الأسرع bird طيرا in the world، في العالم. شنو هو؟ falcon. 5. rice and wheats. for example، شو يصحونهن؟ الرز والحنطة. for example، مثلا شو يصحونهن؟ crops، محاصيل. people who are not children. people who are not children. أشخاص ليست أطفال. شو يصحون؟ adults. adult طبعا هنا عندك مفرد adults اللي هي جمع adults. اوكي، اذا هذا التمرين جدا مهم ويجيك بمعاني الكلمات، لذلك يجب عليك حفظ الكلمات من جديد اللي باللون الاصفر. exercise C page 46. اوكي، هذا طبعا عبارة عن معظم فقرة حول معظم تمارين القواعد أو مواضيع القواعد اللي تناولناها بالوحدة الثالثة. which is living thing. معناه fastest. عشان نصيح لها الصفة fastest لازم شكو يجي قبلها. 2. the Bedouin used falcons to catch food. اوكي، هنا عندك الفعل شنو هو؟ إذا تتذكر صفات البروناونز، هنا فعل. يا نوع من أنواع الضمائر يجي وراء الفعل.
the Bedouin used اوكي. طبعا هنا عندك هاي الكلمة المفروض تنشال. يا استثناء فعل، يا هي من عندهن، يا نوع من انواع الضمائر يجي ورا الافعال لازم تعرفه. هسه هنا قلنا الاولى عندك شنو fastest، يعني نوع من الصفات هذه، وشنو المفروض هنا يكون 3 what will happen. هسه هذه عندك will اللي هي شنو تصيح لها، يا نوع من انواع first conditional و second conditional. وهناش عندك if، ورا if المفروض شنو يجي continue لو continues لو will continue. اوكي 4 هسه هنا عندك was يعني بيها ماضي بسيط، يعني نوع من انواع الconditional. اوكي هذه الاف. الجملة الثانية المفروض بيا زمن. اوكي شي يجي وراها، المفروض انت حافظ الصيغة مال conditional what would happen if. هنا ايضا عندك باوع conditional عندك بيها would، يا نوع من انواع الconditional بيها would، وهذا النوع اللي بيه would ايش يجي ورا if وراه، راح تختار منه هنا. اوكي هسه هنا هلا is greener than. اوكي it used to it was used. هذا هنا طبعا used to be، هذا الحال ما ماخذي طبعا، ما جايب الكلمة بس ما ادري شلون مخلينا هنا فقرة. many animals are useful to. ايضا موضوع الضمائر عندك هنا حرف جر، اذا اكو حرف جر يا نوع من انواع الضمائر يجي وراه، ويا هي من هذني موجودة هنا. اوكي هسه هذا خلص عندك lesson 9 اللي هو round up. اوكي هسه عندنا اخر شيء راح ناخذه هو lesson 10. lesson 10 مثل ما تشوف مكتوب القصة، ومثل ما شفتوا بيونت 1 يونت 2 كانت عندنا بيونت 2 القصة مال كريم لاكي كاستمر 50. طبعا احنا قايلين مسبقا انه عندنا 4 قصص بالكتاب، 4 قصص يجي عليهن سؤال كامل بالوزاري، 4 قصص يجي عليهن سؤال كامل، يعني تقريبا درجتهن مضمونة مثل الإنشاء تقريبا. لذلك لازم هذه القصة أسئلة اللي عليها والأجوبة لازم تحفظها. واضح؟ هاي الأسئلة والأجوبة على هاي القصة. بشو اسمها القصة؟ Iraq's first national park. Iraq's first national park، متنزه وطني، حديقة وطنية. اوكي Iraq first national park. حديقة العراق الوطنية الأولى أو المتنزه الوطني العراقي الأول. طبعا قلنا هاي شنو قصة يعني الأسئلة والأجوبة يعني ستوري تايم، هاي شي يصحوا لها ستوري تايم. هذه اكو بالأسئلة اكو فشي اسمه فقرة اسمها ستوري تايم، عليها شقد؟ عليها 10 درجات، عليها 10 درجات. هذا تي بالمناسبة. اوكي بس الكلمات اللي راح نحتاجها لهاي القصة الكلمات هي pregnant forest hungry face، هنا فعل بمعنى يواجه face، blind thought desperate deer fire line lighting arrow calmness surround hunter danger strike negative moral
moral، لأن الكلمات اللي راح تحتاجن واللي راح نلقاها وين بالأسئلة والأجوبة. طبعا عندنا هنا ما عندنا أسئلة هواي، مجرد عندنا 5 أو 4 أسئلة مهمة جدا. Right answer to these questions. طبعا انت راح حفظت الأسئلة والأجوبة. هاي الأسئلة راح تقريبا سواء جابوا لك على شكل فراغات على شكل صح أو خطأ راح تضمن الدرجة مالتها. What dangers، ما هي المخاطر was the pregnant deer surrounded by، ما هي المخاطر التي كانت تحيط بالغزال الحامل؟ ما هي المخاطر what dangers was the pregnant deer surrounded by، ما هي المخاطر التي أحاطت بالغزال الحامل؟ شنو المخاطر؟ the forest fire، حريق الغابة. to the left there was a hunter، إلى اليسار كان شنو؟ صياد. and to the right there was a hungry lion. اوكي، ولليمين كان اكو اسد جائع. اذا هاي هي المخاطر. the forest fire، اوكي the forest fire امامها. to the left there was the hunter الصياد. and to the right left بالمناسبة اليسار to the left اليسار there was the hunter كان هناك الصياد. and to the right there was وإلى اليمين there was the hungry lion. اوكي بقى هسه هذه المخاطر اللي كانت تحيط بالغزال. What happened to each of the dangers faced by the deer؟ What happened، ماذا حصل to each of the dangers، لكل المخاطر faced by the deer التي واجهت الغزال The lightning، شوف احنا قلنا اكو مخاطر، ايش راح يصير؟ The lightning strikes and blinds the hunter، يعني الإعصار ضرب and blinds وأعمى the hunter وأعمى الصياد. okay إذن the lightning strikes ضرب البرق and blinds وأعمى the hunter. he fires his arrow at the lion، وصار he fires أطلق his arrows سهمه at the lion اليمن على الأسد. اوكي إذن بالسؤال الأول قلنا كانت هناك اكو مخاطر. بالسؤال الثاني ايش حصل للمخاطر؟ البرق ضرب أعمى الصياد كان لازم arrow سهم أطلق باتجاه الأسد والأسد مات. اوكي How did the deer face the negative thoughts and dangers؟ كيف واجهت الغزال الأفكار السلبية والمخاطر؟ How did the deer face the negative thoughts and dangers؟ كيف واجهت الأفكار السلبية والمخاطر؟ طبعا جزء with calmness بهدوء. What is the deer trapped by؟ What is the deer trapped by؟ okay بماذا كانت محاطة؟ She's trapped by the river and the fire. She is trapped by كانت محاطة trapped by the river النهر and the fire كانت محاطة بالنهر والماء ما تستطيع الهروب. What was the priority؟ ماذا كانت أسبقية priority؟ انتبه شلون راح ألفظها priority. What was priority؟ What was the priority of the deer when the pain of the labor began؟ when the pain عندما pain ألم of the labor ألم الولادة ألم المخاض begins بدأ. ماذا كانت أسبقية الغزالة عندما بدأ ألم المخاض يعني ألم الولادة. والسؤال الثاني طبعا أيضا ممكن تجاوبه بنفس الإجابة. What did the deer focus on؟ على ماذا ركزت
الغزالة. when the pain of labor began. عندما بدأ ألم المخاض. نفس طبعا هنا عندك باع سؤالين، الجواب هو she focused on giving birth على الولادة to her fawn. اوكي، الفون هو صغير الغزال اسمه fawn. she focused on giving birth، ركزت على اليمن to her fawn، على صغيرها. واضح؟ إذن ذني عندك 4 أسئلة معانيهم طيتك إياها، كل اللي عليك إنه تحفظهم. لو تباع تجي what was the pregnant deer surrounded by. كلهن to the right. the deer spots شنو to the right. كلهن نفس الأسئلة. the deer is strapped by فراغين. إذا حفظت هذني الأسئلة ذني عندك شوف 13 سؤال وزاري كلهن من نفسهن ذني بس بصيغ مختلفة. اللي عليك إنه تحفظ السؤال والإجابة مالته. أوكي، هذا هو كل ما موجود عندك من lesson 6. أوكي، all the way to lesson 10، يعني من درس 6 إلى درس 10. هذه هي أهم المواد اللي موجودة عندك. خليني تستذكرها بشكل سريع. عندك بيونت 3 lesson 6، طبعا بدي أشوف هنا lesson 6 إلى 10. أوكي، عندك lesson 6 هو مراجعة علما للجمل الشرطية للنوع الثاني. أوكي، lesson 7 هو استخدام كان زائد بي زائد التصريف الثالث لعمل جمل passive مبني للمجهول. عندنا أهم شي هذا بي، هذا التمرين مالته. هذه عندك تمرينين فقرتين تلقاهن page exercise B page 44. عندنا هاي قلنا وزاري، قلنا هذا التمرين تقراه لأنه من الوزاري جايبين جملة من عدة. lesson 8 القطعة الاستيعابية اللي هي اسمها life on the Marshes، الأهوار في العراق. الكلمات المهمة، الأسئلة والأجوبة اللي هن ذني 1 إلى 9. قلنا المهمات 1 2 3 4 6 9. عندك ذني أيضا 5 فراغات مهمة. هذني أمثلة من الوزاري، طبعا كلهن لو تشوف تراجعهن كلهن جايبين من فوق وكلهن انطناك معانين وقرناك إياها. إنشاء الوحدة الثالثة قلنا ليس ذات أهمية لكن اطلع عليه، وكتابة fact file ملف حقائق. تجي lesson 9 اللي هو round up الإعادة مال الوحدة. عندك هذا التمرين مهم page 45 exercise A. complete the phrases، طبعا دائما منطوق التمرين جدا complete the phrases and the sentences with these words. أكمل العبارات والجمل بهذه الكلمات. اوكي، يعني انا قلنا هذني هذه اللي احط لك اصفر ذني فراغات موجودات عندك يعني تحفظهم او هن موجودات هنا. عندك exercise B page 46 جدا مهم. write the words and that match these definitions. وعندك هذا قلنا إعادة سريعة لكافة مواضيع القواعد، طبعا دائما يجيبون من عنده أيضا مهم. آخر شيء أخذناه قلنا القصة اللي هي جدا مهمة واللي هي تحت عنوان الستوري تايم، عنوانها Iraq First National Park. تقدر تقراها طبعا، موجودة إذا تحب تقراها موجودة عندك بالكتاب. الأسئلة المهمة اللي موجودة عليها ذني عندك 4 طبعا هنا 5 ذني بس ليش هنا أنا ما أعرف، نسوي الترقيم. بعد هنا 2 طبعا. Okay, just give it a second.
اوكي بس انتبه لي للترقيم، ذني طبعا 5 اسئله هنا، بس عندي خطا بالترقيم. اوكي هسه 1 2 3 4 5، اذا هذا ما اعرف ليش لازم اقول لك continue كان continue number. اوكي جيد، هسه صارت ترقيمهن صحيح 1 2 3 4 5. تنتبه لهن 5 اسئله، وقلنا انه عليهن ذن نشوف مادة هواي من الوزاري، وهذا كل ما لدينا من هذه الدروس. اتمنى انه تكونوا استفاديتوا منها وتركزوا على المادة المهمة وتقروها، واتمنى لكم كل التوفيق.